هلو هلو بنات، هواي تجيني أسئلة شلون تخلين حواجبك ثابتين ومرفوعين لمدة طويلة، مدة 24 ساعة تقريبا. شوفوا، أنا استخدم هذا ال glue، إذا أنتم في كندا تلقونه ب Walmart أو Winners. شو هذا؟ هسه راح نسوي حواجبي وياكم. كل اللي تحتاجونه بس فرشة وال glue. تحتاجون كمية، هذا هواية أصلا. راح أوزع الحاجبين. باعوا، هاي هنا أمشط بيه شوية، وهنا أحط شوية هم. بعد نبدي نمشط فوق، نمشط هيج، بعدين نرتبه من فوق. هذا الحاجب الثاني، هذه أرفعه فوق وأمشط هيج بهاي الطريقة، شوفوا، وأسحب. بس ما استخدمت ولا شي ثاني، بس هذا ال glue والفرشة، وصدقوني راح يظلون ثابتين لمدة 24 ساعة. وإذا تبدون تغسلون وجهكم تقدرون تغسلوه، بس ما تفكون حواجبكم، بعدين بس تنشفون وجهكم بالطبطبة، راح يبقى ال glue، أصلا ما حيروح، أصلا بصعوبة لما تغسلونه بصعوبة حيروح. وبس حبيت أشارك وياكم شنو ال glue اللي أنا أستخدمه. أشوفكم فيديو ثاني، مع السلامة.